هاي الوالدة استفدت من عندنا. بنت اختي انا كنجي من فرنسا وكنجيبها حتى لعندك. والله الا مرحبا بك، والله لا شرف ليا، والله مرحبا على الراس والعين. اختي جاية من فرنسا، قالت لي بالنقه ديالو غديني عنده بالنقه ديالو. الله يحفظك، شكرا لك بزاف. المهم الوالدة راه استفدت معنا، هو خلصنا غير خلصنا في ثلاثة قريفه. الله يرحم الوالدين. عندي لك شي sachet ضروري. لا لا، جوج جوج، انا معاك العميم. دابا انت من ورا السيد، دابا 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 على الراس والعين. مرحبا، اي ما كاين المشكل العميم بالله. هاني مرحبا على الراس والعين، ما كاينش المشكل. شكرا اختي وسمحي لي بزاف. هاني الله يحفظك. اخوانا، صوت السيده، صوت لا جوج، واحد نتخلصوا فيه وواحد لا. بسم الله. لا لا، ناري، اليوم كلشي 200 درهم. دابا نصوب العميم. انا ما قلنا باقي لي غير هاد السيد وانت من وراه. مرحبا على الراس والعين. يعني المعقول هو اللي كيدوم. هما ربعه وجدوا، باقي واحد. عميم انا خدام فيهم، باقي واحد. تخلصني غير في ربعه، واحد راه gratuit. اليوم ما كاين دور، ما كرهش. الاخوان حريفيه كاملين، عشروا عشروا على ال client ديالكم اصاحبي. راه هما باش زايدين لقدام، راه بال client باش كتزيدوا لقدام الخوت. لا ما كانوش client راه ما كاين والو. تحية ال client كاملين كيجيو يكبروا بينا. انا خويا اليوم هذا النهار هذا عندي هانيه كلشي ضله. السيد انا غادي نصوبوا ليه جوج الخوت، نتخلصوا غير في واحد. مرحبا، انا معاك دابا اخويا الياس، اشويه الصبر، نصوبوا العيالات بعدا وانا معاك. ها المراة صافي، دغيا دغيا دقيقه. حنا دابا في الموزع عنده الرقم 3، اما جوج راه صوبناهم للسيده، تخلص من عندها غير في واحد. ها في واحد اخويا، واحد لا هذوك هذا 10، قول 10 ماشي مشكل. قول تخلص من عندها غير في 10 دراهم. بلال اش نصوبك؟